ازيكم يا جماعة، أنا مي صلاح فريلانس رايتر اند جرافيك ديزاينر، والنهاردة هكلمكم عن الكولر ماتشنج. من أحسن الريفرنسز أو المراجع اللي استخدمت على مر السنين هي الطبيعة. بيستخدمها الديزاينرز والفاشن ديزاينرز والارتست وكل الناس اللي مهتمة بالفن. دلوقتي هوريكم طريقة سهلة ازاي تستخدموا الطبيعة عشان تطلعوا منها ألوان لايقة على بعض، وكمان تختاروا الكودز بتاعتكم الصح، وكمان تبقى مريحة للعين. اول حاجه بنعملها هو ان احنا بنفتح الويب سايت اللي احنا متعودين نجيب دايما منه المصادر بتاعتنا. الويب سايتس دي كتيره قوي زي فري بيك، شاتر ستوك، كانفا، حاجات كتيره قوي هنتكلم عليها. بالنسبه لي فري بيك هو واحد من اعظم الويب سايتس اللي تجيب منه سورسز بتاعتك كجرافيك ديزاينر، وده لانه عليه تقريبا كل انواع الفورماتس اللي احنا بنستخدمها، سواء فيكتورز، فوتوز، بي اس دي، ايكونز. كمان عليه كمية رهيبة من المصادر للاكاونتس الفري، ودلوقتي كمان نزلوا عليه فون سورسز، ودي حاجة طبعا جميلة جدا، هما لسه حاطينها ابديت جديد. طيب دلوقتي فتحنا فري بيك، وهنيجي في الخانة بتاعت السيرش هنكتب الكيورد بتاعتنا واللي هي النيتشر، عشان احنا النهاردة بنتكلم ازاي هنطلع الالوان بتاعتنا من الطبيعة. هنعمل سكرول داون لحد ما نختار صورة فيها الالوان تقريبا اللي احنا حابينها وحابين ان احنا نستخدمها، وهنعمل لها داونلود. دلوقتي بعد ما نزلنا الصورة اللي احنا عايزين الالوان بتاعتنا تبقى قريبة للشيدز بتاعتها، بنيجي نفتح بيج تانية ونكتب Adobe Color Wheel، ودي تول مهمة جدا جدا لكل ديزاينر هو محتاج يعرفها. أول حاجة بنفتح Adobe Color Wheel وبندوس على Extract Theme، وبنختار الصورة بتاعتنا اللي احنا عملنا لها داونلود. بعد ما بنختار الصورة بتاعتنا بتطلع لنا بالشكل ده، وبيبقى طالع منها الكودز بتاعة الألوان بتاعتنا. الالوان دي بيبقى ليها مودز مختلفه احنا بنختار على اساسهم. بيبقى فيه الكولرفول مود، وفي البرايت، وفي الميوتد، في الديب، وفي الدارك. زي ما احنا شايفين هي بتتغير ازاي. في الكيس بتاعتنا احنا هنختار الميوتد، وبعدين هنرجع تاني للتاب بتاعت الكولر ويل. بعد ما اخترنا الالوان حابين ان احنا نظبط الالوان بتاعتنا على درجه الازرق اللي طلعت لنا، فبندوس عليها، بندوس على السهم الابيض ده وبنخليها set as base color. علشان ايه؟ علشان لما نيجي نغير الهارموني رول بتاعة اللون ده يتغير كل الالوان بيزد عليه. زي بالظبط في التاب بتاعة الاكستراكت ثيم كان عندنا اوبشنز في المود، في الكولر ويل تاب عندنا اوبشنز في الهارموني. فبعد ما دوسنا وخلينا الازرق هو البيس كولر، احنا بنشوف الليست اللي عندنا في الهارموني رولز، وبنختار منها الرول اللي احنا عجبنا، زي لو احنا عايزين الترايد، الكومبلمنتري، السكوير، الشيدز، الكومباوند. بنتفرج عليهم كلهم وبنشوف اقرب حاجة للالوان اللي احنا عايزينها، حسب طبعا اللوجو بتاعنا او الديزاين بتاعنا ده تبع انهي اندستري، وتبع هو بيعبر عن ايه، او هو عايز يوصل مسج ليه. طيب جينا هنا وصلنا ان احنا عايزين السبليت كومبلمنتري رول، بس في نفس الوقت مش دي كل الالوان اللي احنا عايزين نختارها. فبنعمل ايه؟ احنا مثبتين الازرق اوريدي از بيس كولر، بنروح جايين عند لون من الالوان دي في الدايره وبنقعد نحركهم. زي ما انتوا شايفين هي الالوان تحت بتتغير هي والكودز كلها الا البيس كولر. بنقعد نختار ونشوف الالوان اللي احنا عايزينها تبقى مناسبه للشيد بتاعنا، وبعد كده بنختار الدرجات اللي احنا عايزينها. ده طبعا كله بيحصل in case ان احنا ما عندناش already ما عندناش حاجة كودز already احنا بنستخدمها، او لوجو ثيم او براند كيت. اصلا احنا دلوقتي بنشوف ازاي هنعمل براند كيت. بعد ما بنخلص بنعمل نيمينج للثيم اللي احنا عملناه، هنا هسميه ماي براند كيت، وبعد كده هعمل سيف. بعد ما عمل سيف تدا احنا كده عملنا كيت للبراند بتاعتنا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشيرت علشان يجو فايرل، واكتبوا لنا في الكومنتس لو حابين نتكلم على توبيك معين، واكتبوا لنا رأيكم عشان يهمنا. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يجيلكم الفيديوز الجديدة.
Thank you.